اللي عنده عريس خلي يدخل لي خاص. شو ما تحكين؟ كيف على هذا العرض مو؟ السلام عليكم، تحية خاصة. تحية خاصة. للحشد الشعبي. للحشد الشعبي. هاي تحية خاصة للعراقيين. يلا راح، لا لا. السلام عليكم. انا احبكم. أنا أحبكم. انتو. أنتم. العراقيين. العراقيين. لك الله، شنو منهم؟ حبها، شو حبها؟ احبها ولك. يعني ليش ليش؟ يلا خلينا نقول تحية خاصة. باسم التحية. للحشد الشعبي. للحشد الشعبي. لل. لل. اح. اح. اش. اش. اد. اد. شعبي. شعبي. الحشد. الحشد. الشعبي. الشعبي. ارحب بكم. اخواني الازواج اللي قاعدين بالبيت، يعني ترى هي الشغلة شوية تطول، بس اتنين خلن شوية نفسكن وخلقكن طويل، ان شاء الله الله لا يحوجن هيك سلاح، لان اذا الامور تطورت بالبيت ما عليك الا تعرفين شنو، طلقه واحدة وين تحطينها تفرغينها براسه، زين ينظفون ويكنسون ويطبخون ويشرون هدوم، يعني ما مقصرين، فاحنا ما نحتاج هذا يولي ما نحتاجه ذيك الساعة. إذا كلش كلش لا، أنا هسه نظفته طلعته نظفته شوية، جان صار له هواي متروك، واحد كل شي يصير يجوز يحتاجه، زين. وانتم ما أوصيكم إخواني، ديروا بالكم ديروا بالكم، دوروا الكناتير، كل شي يصير، يجوز مشتريات وضامات الخوات. الله خلق الشباب اقوياء على مود يحمون كان، مو على مود تضحكن عليهم. ظلن فكرا بها على ما يصحى ضميركن. اسمع اسمع اسمع، ربي تقدر تجوزني يا لا. صاحب الفيديو الشهير مال ربي. تقدر تجوزني، وزني وطلع المفتاح مال الغرفة. سارة، إذا على عربي راد يتغزل ببنية أوروبية شو يقول لها؟ النبي ما نكذب كله، حبيبي قلبي يا بعد روحي يا بعد عمري اموت عليك، ولا احد يموت، كل واحد كذب. دير بالك بنات، دير بالك ما تصير نفسك، ما تصير نفسك. بنات عندكن معلومة انه شباب هالوقت كلهم بالة، لكن ماكو واحد بيهم ماركة. والله اخويا وصديقه برا سويت لهم هذا البطيخ توني كملته، فراح اخلي عليه شعرايه حتى يصير عنده علم انه اكو بنات، حتى يجي يخطب، يشد حيله ويجي يخطب، لان مليت اريد اتزوج. الو. تفضل. يابا ترى انا والله مو قصدي اسحب، بس الصورة اللي حطيتها على الواتساب تلعب النفس. انت ابوك اللي يتعب النفس. رحم الله والديش، بس ترى ابويا ميت. عزيز اسفة والله كان قصدي. لا عادي. هو شلون مات ابوك؟ مات من الضحك على صورتك. يعني الصراحة مو متذكرة شيء إلا إني قلت happy new year، ومن وقتها للحين أنا بالبيت. وين رايحة؟ الأسواق. شو تسوين بالأسواق؟ بدي اشتري لحم ودجاج. الله، بعد؟ طماطة. وبعد؟ بندورة. بيش كيلو الطماطة وبيش كيلو البندورة؟ هي نفس الشيء. ما شاء الله نفس الشيء. اللبناني يقول بندورة. ايه. والعراقيين يقول طماطة. أول شيء مو عراقيين، عراقيين. عراقيين. قاف قاف. قاف. قوقزة. قوقزة. يلا عراقيين. عراقيين. عراقيين ولا عراقيين؟ فضحتينا. المهم الناس من العراق. قلت له، قال لي، كان يقول لي، كان انا اقول له، قال قلت لا. تعال تعال، ابوك صار له ساعه يدور عليك، قال بالدنيا والله العظيم. وينه بعد؟ ها شوفه وينه، روح سلم عليه، ما سلمت عليه. طبعا كله تأخير، جايتني متأخرة. شلون؟ اخ منك، اخ اخ اخ، يا جمالك سومري، نظرات عينك بابلية، نورتي. يا واحد من هلي، يا عشق الاولي.